السلام عليكم، فين اخوتي؟ اليوم غادي نديكم معايا باش نمشيو نرسموا في واحد القضية. قبيلة وانا كنتقاتل، عرفتي، باش نصور. صافي، قلت غادي نصور وغادي نطلق مو كيف ما جا، مابقاش نحمق راسي. دابا اول حاجة غادي ندير هي غادي نجمعوا ال matériel اللي غادي نديو وغادي نوريكم داكشي اللي غادي نحتاج. ها انتم اخوتي، هذا هو ال matériel اللي غادي نحتاجوه. ها هو داكشي كيف ما وريتكم، هادو هما البومبات. ها هي باليزه جمعنا فيها داك البومبات والصباغه والدوزان، الشكاره. Let's go. احنا اخويا راه غاديين، ماشي كيتلاقاوني شي عشران، قول لي طريق السلامة وكذا، ديما تنبان مسافر، في العشية عاوتاني يشوفوني يصحابهم راني مفرك. شو دابا كيفاش غادي ندير نقطع هاد اللعبة هادي؟ شو دابا كي غادي ندير نقطع؟ شو بحال ديك اللعبة ديال سوبر ماريو، ماشي سوبر ماريو، واحد اللعبة ديال كتبقى تتنقز، تيكون ال chantier دايز وكتبقى تتنقز. إيه، هنا عندك موته وحده تزقلها، الله كريم. ها حنا وصلنا الاخوان، نمشيو ندخلو. يبان ليا كاين بنادم، كاينين الناس خدامين تما، عشان نبرزطوهم ولا شي لعيبه. المهم ندخلو نشوفو الامور كيفاش دايرة. هما الحوايج، نمشيو نبدلو الحوايج ونبداو العمل. اول حاجة غادي ندير هي غادي نكاشي هاد اللعيبات هادو. دورت هذا كامل باش ما نقيسوش الارض. انا دابا السقف، اكثر حاجة كتاخذ الوقت هي هاد اللعيبة ديال باش تكاشي، ولكن راه مهمة جدا باش كتخدم خدمة نقيه، فهمتي؟ ماشي تحلق على واحد البلاصة وتكرفس بلاصة اخرى، فهمتي؟ المهم ديما البلاصة اللي غادي تخدم فيها كاشي. الا كنتي غادي تخدم في الارض ولا شي حاجة، زليج، لعيبات، الرخام، غطيه باش ما تكرفش الناس داكشي اللي غادي تخدم ليهم، فهمتي؟ داك اللون الصفر وخرجت نشمش شي شوية على ما ينشف شوية باش ندير فوق منه عاوتاني لون اخر باش ما يتخلطليش، باش ما يجيش لون فوق لون. ونيت هي هذيك، قلت نمشي نقصيه ساعه، والو، يعني ما كاين فين تقصي، كاين لا حانوت لا والو، يعني كلشي بعيد. ولكن شميشه هي حلاوة. دابا ال plan هو بشحال هادي ما كتصور، كتجيك في شكال عاوتاني باش ترجع تتصور، لكن هانيه. المهم هو نتمشغلوا معاكم، نحطوا شي فيديو يكون ناضي عاوتاني في يوتيوب. غير نتوما خصكم تمشغلوا معانا، ديروا داكشي اللي كيدار، ديك الحركة ديال ستاكاتاك سباكاتاك وراك تماكم، commentaire، like، partager، تابونا راس ليمونه. او واحد العشير جا وجاب ليا معاه pose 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 فلو. والله ما سخيت بهاد الشميشه، نبقى جالس رياح. عرفتي مع كاين واحد ال gazon هنايا. دابا الهدف تشد التليفون والشيته والطاسه وتصبغ. ها هي دابا زدت درنا l'étape ديال الصباغه، بقات l'étape ديال البومب. درت له الموقع ومازال كيبري هنايا، خصني نشوف شي شوية. خوتي ها هي ناضيه، ها شوف، ها هي طلعت ناضيه les effets ديالها باللعيبات. شوف ها هي، هادوك راه فيهم ال black light، فيهم les couleurs fluorescentes، باش ملي غادي يديروا هما داك ال black light غادي يشعل. هانتوما السقف كله، هاد النجيمات هادو تا هما راه كيشعلوا، هادشي كيشعل. هذا تا هو كنت درتو ديك المرة، ها هو فيه. دابا غادي نروتوشي فيه واحد الضريبات هنايا. كيف ما كنقول لكم الاخوان، خص اللي يخدم شي خدمة يخدمها مفيني. دابا الضربات هادو كانوا في الاول، كانت هاد الخشبة هادي كانت من الباب الاولاني، انا صحابنا كانوا غادي يبدلوها. صافي، دابا غادي نحيدوا لها الصباغه هادي كاملة اللي هنا، فهمتيني؟ شوية ديال الدنيا، ها هو شيفون وندوزو عليها. ها هو حتى لهنا حنا سالينا النهار ديالنا. نجي نجمع matériel، نشوفو الا مازال شي روتو صغير ونكملو. صافي، حيدو حوايجنا نمشيو في حالاتنا. احنا رجعنا خوتي، كان يوم شاق متعب جدا. الا كان عندكم شي تساؤل ولا اي حاجة بغيتو تعرفوها ولا شي معلومة على داكشي اللي درت اليوم، كتبوا لي في commentaire، صيفطوا لي. ما تنساوش تدخلوا حتى الانستغرام. هذا ما كان صراحه، عييت شويه، عيني حمر شويه. ما تنساوش ديروا دوك الحركات كاملين، j'aime، commentaire، وبارطاجيو مع العشران، وتهلاو.